السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نقول لكم صحة عيدكم، ينعاد علينا وعليكم بالخير والهنا والبركة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا عيدتوا بخير وعلى خير. حنا رانا toujours مع الخدمة. J'ai repris mon travail, donc نعاود نقول لكم مرحبا بكم وصحة عيدكم، ان شاء الله عيد مبروك، نعاد علينا بالخير ان شاء الله والهنا والبركة. انا راني مع مقروط، المقروط تاع المهيبات، المقروط تاع العمرات، راني مع المقروط. Donc ربي يعاوني. Voilà. اشراق الصباح، السلام عليكم شاف، صحة عيدك شاف، تحياتي لك، راكي منورة chef، merci beaucoup، منورة بكم نتوما. صحة عيدك اشراق الصباح، العقوبة كل عام ان شاء الله في حياتك، في حياة toute la famille. انا راني مع المقروط، سنجيب المزهر برك خلاص. بسم الله. انا راني مع المقروط العسل هذا تاع المهيبات، عندي العمرات بزاف، العمرات ربي ان شاء الله يدخلهم بخير وعلى خير. كاين اللي مازال ما جاوش، mais les commandes تاع المقروط راهم بقوة. لصحاب المقروط، تشارك، تشارك العريان، تشارك مسكر، هادو ما كامل راهم بقوة. صيفي كي كملت حلوة العيد ريحنا هادوك les 3 jours، دوك راني بديت بالمقروط. اللي عندها اي سؤال مرحبا بها. انا déjà بديت، يعني pour vous dire بلي بديت، هي عندي quantité تاع المقروط. بسم الله. كيفاش جوزتو العيد؟ كل التوفيق. Merci beaucoup, j'en ai besoin, j'en ai besoin. توفيق. كيفاش جوزتو العيد؟ كيفاش جوزتو رمضان؟ Est-ce que كليتو بزاف الحلوة؟ قلت لا غير ندير لهم live هكذا باش يتبعوا. هذا c'est le اليوم c'est le quatrième jour، قعدنا 3 ايام، mais ربي يحفظك ويسعدك جماعين. فاطمة c'est ça انت، ربي يحفظك ويسترك. Voilà كيما كنتو تشوفوا ريحنا، خدمنا في رمضان الحمد لله، ودوك كيما قال ريحنا les 3 jours ودوك نكملو. انا المقروطه يطيب لهيك، دوك نوريه لكم كيفاش جا. واللي راهم مقطع هاوليك هاوليك، واللي راهو في العسل راهو في العسل، دوك نوريه لكم. وهنا دوك ندير الحربوش تاع اللوز. كيفاش جوزتوا العيد؟ الاجواء تاع العيد كانوا ما شاء الله، يعني même الحال كان شبه بيتو، جوزناه كيما قال كيما كامل الناس. انا هيك la quantité تاع اللوز راني نجبد منها en même temps، نشوف لي شوية نعاود نبللو شوية بالمزهر. واحد الهدوء، واحد la paix morale، باش نقول لكم انا نحب هاد الاجواء تاع ال gâteau. Chef راهي حقك تاع الكاطو، ارواحي تديه او الكاطو على راسو. حنا صدقوني يعني باش نعطي نوضح لكم معلومة، حنا في الدار tellement اللي تنقهموا من ال gâteau صافي، صدقوني صبحنا على خبز بالزبده. كيما رانيا درت une petite omelette هكداك شغل مشوشة، mais باش نقول لك مع الصباح ناكلو les gâteaux ولا non، à part شوية تشارك ناكل هذيك الزعكه برك ديالو هكذا. Sinon شوفوا راني ندير في العقدة تاع اللوز، راني نحل فيها، راني نسقمو باش نديرها لداخل. واللي عندها اي سؤال مرحبا بها، نحن في الخدمة. ندير في ال boudin تاعي تاع اللوز. ودوك نروح نشوف المقروط ديالي. قلت لكم هادو تاع العمرة، ان شاء الله غدوه تجي تدي la commande تاعها. عندي la commande تاع عرس، عندي la commande تاع و voilà. باش نوضح كلمه، بزاف بزاف اللي عيطوا لي في رمضان على les commandes، désolée انا كنت خديتهم في الفطار. les commandes بزاف اللي عيطوا لي في الفطار، وانا ناخذ juste ce qu'il faut، ما نديش la quantité، ندير la qualité باش نخدم حاجة بالطبع. parce que صدقوني انا نخدم وحدي، واحد ما يحط يدو في la pâte، باش هكذا ما يقولكش كي تباكلي ولا راك. انا نسمعو parce que يقول لك راهم يباكلي، راهم يديروا حبه صغيرة حبه كبيره. انا كي نخدم ندير ام هشام ربي يحفظك ويخليك، شكرا حبيبتي، حتى انت ربي يحفظك ويخليك ان شاء الله. واللي راهم صايمين ربي يتقبل صيامهم. سمحوا لي حنشوف هذاك المقروط ونجيبه لكم ولا طاب باش تشوفوه. نشوفوا دقيقة، بسم الله. جا ما شاء الله، جا روعه. هذا اسمه مقروط تاع المهيبات ومقروط تاع العمرات. voilà مقروط المهيبات. باش على بالكم ما كفانيش الوقت مع la fin، عييت، donc خليت la quantité تاع المهيبات et tout خليتها للدوق، قلت ما نريحو دوك les 3 jours. نتوما واش درتو كاطو، واش درتو حلوة، خرجتوا la famille، يعني اجواء العيد كيفاش جوزتوها. يعني كان عندنا presque كامل نفس العادات ونفس التقاليد. زيارة، تروحوا تشوفوا الله الله الناس الكبار، تشوفوا الحجات، تشوفوا الله الله تدوا البركة تاعهم. هاي لك هاو الحربوش ديالي. اللي عندها اي سؤال مرحبا بها تتفضل، ça sera avec un très grand plaisir. نروح نحي داك المقروط برك نحربش هذا. قولوا لنا واش درتو كاطو ولا هي باركه، راكم دخلتو بقوة، هضروا معايا، ما تخليوش نهضر غير انا. اشراق الصباح راكي en forme. Karima Amran, je rêve toujours goûter à tes makrouts. Quand je viendrai en Algérie, je passerai à Alger pour commander. مرحبا بك. والله غير شوفي لو كان كيقرب عليا غير دوك نبعث لك une bonne assiette تشربي بها قهوة. dommage. سلمينا على ناس باري، وكي تجي لفرنسا ندير لك تما une formation، يا خليني ندير des formations Paris. خدمتك في القمه روعه ما شاء الله. ميرسي اشراقه الصباح، ربي يحفظك ان شاء الله وتكوني مشرقة toujours في ال groupe. شوف والله الله المقروط، شكون ما يحبش المقروط؟ قولوا لي شكون ما يحبش المقروط؟ ها شكون ما يحبش المقروط؟ سلطان الميدان. est-ce que نعطيكم الوصفة تاعو parce que درتها في قناة سميرة تيفي في هذا رمضان، normalement شفتوها كامل وكامل جربوها ونجحوا فيها بلا مزية، avec un très grand plaisir كريمة. شوفوا نحي داك المقروط parce que دوك يتحرق لي ونجيبو لكم تشوفوا كيفاش جا. حنا هنا راهي واحد l'ambiance في ال centre، والله تروشي رانا. نعطيك la recette، نعطيها لكم sans problème، جبدوا ورقة و stylo vous partagez، عيط ندير لكم هذاك ونعطي لكم la recette avec un très très grand plaisir. شوفوا نجيب هذاك المقروط، شوفوا كيفاش جا، ونجيب العسل باش نقطع هذا. دقيقة برك، سمحوا لي برك parce que هذاك راهو طاب. ندير هذا نوريكم كيفاش نقطعو. بسم الله. En même temps وجدوا باش نعطيكم la recette. درت la dernière fois une vidéo. صحيتكم كل عام وانتم. ميرسي كريمه، كريمة c'est ça، محمدي لينا تحفه، merci beaucoup. هاي اللي يحب يخدم يجي، هاي عندي quantité، اللي ما عندها ما دير تجي تعاوني ونقصر انا وياها. شوفوا حنا هذاك المقروط parce que لو كان دقيقة بركه. بسم الله. جربها. هاوليك جا ولا اروح كما يقول فارس. شوفوا سخونة اللي شو، بصح دوك ندنا هادو باش نوريكم دقيقة برك. هادو كي نقطعهم ماشي كيما يكونوا في ال boudin. نزيد هذا نكبرو شوية وشوفوا وقتاش تعرفوا بلي ال boudin تاعكم اللي vraiment ناجح، كي تروحوا تولوا ما يتحلكم. شوفوا هاوليك باش تعرفوا le boudin كيفاش يكون. بسم الله. دوك هذا نديرو في العسل باش نرفد هذاك اللي الفوق. راكو تسمعوا الحس، la salle de sport فوق مني راهم دايرين حاله، راه بصحتهم. هذا هو، رجعنا لحياتنا الطبيعيه. الناس يبارك فيك يا حبيبتي كريمه، يبارك فيك. دقيقة برك نرفد هذا ونحي هذا باش نقعد معاكم نعطيكم la recette. Normalement directement نرمي في العسل. دقيقة نكمل هذا. باش نرفد هذاك اللي راهو. واللي عندها اي سؤال وجدوا برك، قلت لكم ورقة وسيلو نعطيكم la recette، parce que درت هاد الخطرة في قناة سميره، عطيت كامل الاسرار. Même نسبه المشاهدة الله يبارك كانت بقوه، والله غير كان la plupart اللي سياوه نجحوا فيه وبعثوا لي. Donc نتوما يعني دوك وجدوا ورقة وسيلو وكي نعطيها لكم. دقيقة نجيب برك هذاك. بسم الله. هاوليك شوفوا الله الله ولا اروع، شوفوا ولا اروع. وشوفوا قد ما يقعد في عسلو ما شاء الله. Désolée madame سعيده، elle m'a demandé يعني نخدم لها البارح بقلاوه والمقروط، mais حنا ال centre كان مغلوق، on travaillait pas، كان العيد. شوفوا دوك نوريه لكم. جا شكون بعث لها؟ ممكن الحشو، والله ما فهمتك. ممكن لا حتى ندير مليونات اللي قدامي ما فهمتهاش. Bon هنا نبدا نرفد ونحط لداخل friteuse. نزيد نجيب هادوما اللي راهم هادو راهم نسقمهم برك شوية، وهادوك ندير لهم العسل. هادو ما سقمتهمش. من فضلك الوصفة تاع نوعية. دوك نعطيكم النوعية، دوك نعطيكم النوعية. وصدقوني انا نقول لكم حاجه، والله لو كان نخدمو بدقيق رطب، دقيق رطب ويجيني هايل. كي suffit يدك تجري فيه دقيق، n'importe quel دقيق يكون يعني la grosse ولا la demi-grosse، يجيكم ولا اروع. La grosse semoule، n'importe quelle marque راهم sur le marché، راكم تعرفوهم. شوفوا الله يبارك، دوك نوريكم هذا كيفاش جا. هذا بسم الله ما شاء الله، صلوا على النبي. هذا نروح نحطو يتقلى ونوري لكم هذا دقيقه. شوفوا هاو نخليه في والعسل طيبتها صافي، 11 طيبتها، طيبتها جوج 11 هكاك 11 اللي طيب العسل. درت 6 كيلو عسل هايديك، نخليها نكمل les boudins ولا نقصرو يا اخي، ونعطيكم la recette ولا حبيتو نعطيها لكم، نحطها ليك هذه ولا نحطها لكم هنا تشوفوا. خليوها هنا هاي ليك هنا، وانا نخدم هادو ما نحطهم هنا نرفدهم. انا عندي لازم هاد le geste نديرو. Je suis désolée لا ميعيطو، je peux pas répondre parce que راني en live. بسم الله. Vous êtes prêtes pour la recette؟ نعطيها لكم. Bon، كيلو تاع دقيق، c'est la grosse semoule، n'importe quelle marque، quel que soit تاع les en vrac ولا quel que soit تاع les paquets تاع 2 كيلو. La grosse semoule n'importe، راني نقول لكم quelle marque، انا نخدم كامل les marques وكامل هايلين. قلنا كيلو تاع دقيق، 250 غرام تاع السمن، توزنوا 250 وتذوبوه وتبردوه، faut pas يكون سخون بزاف. وزيدوا ديروا له الملح، يعني pour 1 كيلو تلحقوا حتى 8 غرام تاع الملح، sinon une cuillère à soupe نقصوا منها شوية الملح، يعني لازم يكون كي تذوقوه مالح ماشي يعني مسوس، باش الملح يعطينا une belle coloration يعطينا. Bon، هنا le boudin تاعي تاع اللوز هايليك، نخلطو مع هذاك. Entre-temps نزيد نجبد، و à chaque fois تلعبوا، نعطيكم واحد l'astuce، تلعبوا بالعقده تاع اللوز. شوفوا directement je lave mes mains، ما باش نجبد الدقيق parce que من بعد كنا حنواسيه كي بديت نقلا يحمر. Je lave mes mains ونعاود نولي لكم. دوك نزيد نجبد دقيق ونجي نشمخو قدامكم وتشوفوا الله يبارك كيفاش راني نشمخ فيه. En même temps شكون فيكم تكتب la recette راني عطيتها لكم. نروح نجبد الدقيق، بسم الله، راني حنجبد منه، بسم الله. هاوليك الدقيق، ها هي دايراتو في جنة كبيرة تاع جوزتي الله يرحمها. هاوليك المزهر اللي ما استغناوش عليه، محبوب الجماهير. هذا نشي هنا في شامونير قدامنا l'usine تاع العجار، مكاش ما يعرفوش. قلت لكم 1 كيلو تاع دقيق يكون la grosse semoule، ولا تقدروا تخدموا ب la demi-grosse، la grosse ولا la demi-grosse، parce que le moyen رايح le fin. Voilà، وراهو اليامات روعه، ما تقولوليش راهو تاع ال paquet تاع 2 كيلو، quelle que soit la marque، la grosse il est magnifique. ولا تشرو بالميزان، ما تشوفش برك تاع قلب اللوز هذاك الخشين نقولوا بلي non، تاع قلب اللوز c'est à part. و je remercie وحده اخرى عندي اميمه، je la remercie، دارت des gâteaux impeccables ما شاء الله. بعثتهم لي، قسما بالله غير واش انا خدمتهم، j'étais vraiment contente. دارت التشارك، دارت المقروط، دارت حاصل، بعثت لي تصاور، بعثت لي فرحة دارهم، فرحة sa maman. Je remercie sa maman اللي دارت، ما اللي بعثتها تقرا عندي، دارت عندي les fruits، دارت. Mais sachant une chose، واحد كيحب يتعلم ويجي il frappe à la bonne porte. ما شاء الله، elle a fait de très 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 bons gâteaux. ما تحلوا لها، ما تحرقوا لها، ما تحلها المقروط، ما l'essentiel جاها روعه. حلات القصره معاكم. انا normalement نحبس، mais كي راني معاكم راني نخدم. بسم الله. واللي عندها اي سؤال مرحبا بها. هذه تاع قهوة حليب، دوك الله طيبي قهوة بالحليب وتزيد تضربي حبه مقروط. انا نحبو هكذا سخون، المقروط السخون ناكلو. دوك ندير ليا المقيرط، ندير المقيرطات صغار هكذا مع قهوة حليب، والنبي صلينا عليه الف الصلاة والسلام. وهذوك les chutes اللي عندي نحيهم منا ومنا ندخلهم في الوسط. À chaque fois نوري لكم بلي يدخلوا في الوسط، ما بقاتش انا نطم فيهم وجع الرام. هاوليك المقروط تاعي راهو قدامكم. دوك ندنا هادوك نرفدهم. شوفوا la pâte، شوف شو داك الصوت يدير، شو سمعوا؟ هذا هو الصوت اللي نحبو نسمعوه. Voilà، دي مولات قالت لي يعطيني la recette، مش عارفه ولا كتبتها ولا. Merci beaucoup اشراقة الصباح. اشراقة الصباح راهي en forme. و les formations ان شاء الله كلش راح يبدا هاد mois d'avril، نكمل يجوز هاد مارس بربي، ومن بعد نبداو les formations. اللي يحب يقرا تاع le mois باش يجي يقرا على ب le diplôme، و les ateliers يعاودوا يولوا بقوة ان شاء الله، وكاين جديد بربي. هذا اللوز، بسم الله. كيلو شمازال parce que عبالي درت خوجة عجنه، درت 2 كيلو تاع العقدة صافي. داك اللوز نشف لي شوية، زيدو شمازال هاوليك، y a pas de souci. واحد الكوستو كي تخدمو هكذا في ال calme، واش نقول لكم. دوك هادو نطمهم منا parce que دوك ندير لهم الاخر. شاق صباح انا نخدمو مقروط نجح من اول. الله يبارك. مالك شان جيبي لي ندوقو كاشي نهار، جيبي لنا ندوقو المقروط ديالك اشراقة الصباح. كاين بزاف اللي نعرفهم هكذا على حسب les noms تاعهم تاع الفيسبوك. نحطهم هنا باش يتمدناهم. يا اخي كنتو تشوفوا، الله يبارك. هذا تاع العمرة وتاع المهيبه، ومازال commande تاع العروسة ان شاء الله début avril. وبزاف اللي عيطوا لي pour les commandes، je peux pas tenir 3 4 commandes à la fois. انا قلت لكم نخدم وحدي وغادي نحوس على une femme de ménage، يعني نعاود نقولها اللي تجي تعاوني في الغسيل تاع الماعن. و je cherche aussi وحده اللي تجي توزن لي، بصح تكون تعرف les gâteaux. هادي je lance un appel، اني نحوس وحده اللي تجي مسكلفه ب la vaisselle، tout ce qui حاشاكم le parterre et tout. ونحوس وحده كي نكونوا نخدموا تكون تعرف ال domaine، يعني كي نبداو انا ندير نقولوا زعما المقروط يدير لي العقدة، نحسبوا نوزنوا et tout، اللي تكون vivante rapide، ماشي زعما وحده اللي ثقيلة ولا. يعني اللي حبت vraiment تعيط لي parce que je vais la recruter هاد الايامات ان شاء الله. Je cherche قلت لكم une femme de service، قلت لكم pour la vaisselle، pour le parterre. الماعن et tout، و je cherche وحده اللي تجي تعاوني، mais ماشي ما تكونش تعرف، تكون تعرف في ال domaine، بصح الله يسلمك اشراق صباح. ولي اللي intéressée تعيطي في التليفون، numéro تاعي c'est le 06 97 345 346. نعاود نجدد النداء، اللي حبت تجي تخدم عند الشيف نجاة العوامي مرحبا بها. Je cherche deux femmes، وحده اللي مسكلفه ب la vaisselle، le parterre، الماعن، كلش كلش، وحده مسكلفه تكون يد بيد معايا كي نكون ندير les pâtes، هي توزن، هي تطلي، هي وتكون تعرف، ماشي زعما تجي تتعلم ولا تكون تعرف. ومن بعد les petits détails نفهموا عليهم كي تجي لعندي لهنا، concernant على قداش الخلاص، هادو c'est تكون عندي، هادو je peux pas les donner هكذا. في voilà، bon سمحوا لي نقعد، بسم الله ولا لا هكذا خير. قلت لكم حنا هنا عندنا واحد l'ambiance وحده كامل، تغفروا العيد، تشوفوا صباح اجواء المقروطه، لهم المقروط كامل يسلموا كل واحد، يعني des dames، des passantes، quel que soit، كامل هنا رانا خاوه وخواتات ما شاء الله. نروح نشوف هذاك المقروط، هادي واش قالت لي mes lunettes معاهم. بسم الله. Bonjour Najat، grosse أدي ربيعة بوجمع ربيعة، ainsi qu'à tes filles، surtout ta maman، عيدك مبارك. ميرسي، بارك الله فيك، انت عيدك مبارك، عقوبة كل عام ان شاء الله في حياتك، في حياة وليدك، وليد وليدك، عروستك، كامل la famille. ولا ما غلطش la personne، dans ma tête la personne اللي راني. Bon. نروح نشوف هذاك المقروط، ما قلتوليش ولا كتبتو la recette. عندي aussi القنيدلات نديرهم dans هاد السمانه ان شاء الله. كاين la commande، يعني parce que demandات لي وحده باش نخدم لها، c'est impossible une quantité تاع المقروط، لا غالب كنت شديت هادوما. Voilà. سلام، صحة عيدكم، عليكم سلام، j'espère que راكم بخير. عيدكم مبارك، تعيدوا وتزيدوا. نروح نشوف هذاك لو كان يتحرق. واليوم صايمين، نقول لهم صحة صيامهم، صيامهم في الجنة إن شاء الله، ربي يتقبل منهم القيام والصيام. J'espère que تشوفوا. Je remercie ناس دنمارك اللي لحق لهم الكاطو، عيطوا لي البارح. ناس دنمارك، ناس باريس، ناس الالمان بعت aussi، parce que على بالكم في رمضان beaucoup plus خدمت la première، la deuxième semaine خدمت صحاب les étrangers، منهم خويا. سنشوفك. بنا دوجا، من فضلك قولي لي كيفاش نعرف شحال ندير العجين وشحال ندير الحشو باش يخلي يجي سوا سوا. شوفي، انا والله العظيم غير ندير هايلك عيني ميزاني ويجيني كلش لا لا، parce que جرات يدي، jamais وزنت باش نقول لك، يعني نعطيك المعلومة الصحيحة ولا نغلطك. voilà، نروح نشوف المقروط ونعاود نولي. هاو اللي درناه دوق، شوفوا الله يبارك، جا ما شاء الله. هنا ديك la pince. Normalement نحبس. شوفوا الله الله كيفاش جا، شوفوا شوفوا كيفاش جا. جا مادام انا مقروط في المقله. دوك نعاود ندور ليك parce que ندخل برك هذا ونشوف واش حبيتي تقولي ليه. شوفوا الا كنتش تشوفوا l'essentiel، ندخل هذا في العسل درناه منا. شوفوا شوفوا كيفاش جا، والريحه ما نقولكمش، ريحه الدقيق والسمن و شوفوا. Voilà، شهيناكم في الجنة. بسم الله. سلام احلى شاف، درت عندك دورات القنيدلات والفنيد وراني نستنى في دورة الفاكهة ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا بك، ما عرفتكش برك. دورة ان شاء الله نديرو تاع الفاكهة نعاودو كلش. سير سعادتي بنتي، صحة عيدكم. اذا راكي ديري دورات، عاودي دورات تكوينية. وين المدرسة؟ المدرسة جاية في بيلكور يا اخي. شوفوا الله الله جاية في بيلكور كيما commissariat تاع les Halles، وندير دورات. شوفوا الله الله جيت قايل مقروط. دوك نرفد هذا برك، بسم الله. سمحوا لي برك اني نحط في المقروط، لازم نزيد نقطع باش نعمر. Normalement نكتفي بهذا القدر. انا نعاود نسقمو هكذا بيديا كي نرفدو. شوفوا عطيلو باش يكون لي vraiment bien bombé. شوفوا.